لا لحوم مسرطنه ولا لحوم ما اعرف ايش، كل هذا الشيء ما عندنا. قانون الزامي داخل مطعم مندي صنعاء اليمن، اللحم اللي يدخل لو لحم عراقي لو نهائيا ما يدخل. بهاي الطريقة يتعامل وياكم. اللحم اللي يدخل لنا هنا كل يوم بيومه، اذا مو كل يوم بيومه مستحيل نتقبله. طبعا ولحم غنم ولحوم عراقية، شوفوا جمال القطعة. لا لحوم مسرطنه ولا لحم غير عراقي ولا سوالف تعبانة نهائيا ما عندنا. فشوفوا لي جمال القطعة هيك، هذا اللحم اللي عندنا كله لحوم عراقية كل يوم بيومها. شوفوا لي القطع، الفخاد، هاي الضلوع. طبعا وزن القطعة 600 غرام، من 700 غرام الى 600 غرام. في سبيل يصفالكم وزن ثابت نص كيلو. طبعا هذا اللحم. حتى الدجاج، الدجاج هم دجاج عراقي وهم كل يوم بيومه. شوفوا لي حجم ايش كبرها، كل هذا كله بهاي الطريقة. وسعر صينية الدجاج ب 17,000 دينار، أما اللحم ب 22,000 دينار، والتوصيل مجانا لكل مناطق النجف والكوفة. هو شارع الزهور، مجمع اشتار، البوابة مال الدخول مال مجمع اشتار، صفها مندي صنعاء اليمن.